ما كاينش شي حاجة سميتها الزهر، كاين الخدمة، التماره، الكرفي، التكرار، التوكل على الله والاخذ بالاسباب. اما الزهر راه في قرعه، والنجاح ما كاينش على قارعة الطريق، كاين في الاخر ديالها. هاز ال flag وكيقول لك انا اولو الازم، انا الناس الحرار، انا اللي كيطيح وينوض. اما اللي يشتكي في اول منعرج، خليك وليدي حدا ماماك، ما تساهلنيش، عمرك تحلم بيا. صلي صلاتك، اجتهد وكون من الاوائل في داك الشيء اللي كدير، قرايه، خدمة ولا مهاره. تهلا في صحتك، دير الرياضة، كون صحي، نعس بكري، دور بك الناس اللي افكارها صحية ورؤيتها للحياة ورؤية ايجابية. وما تسولنيش علاش هادشي كامل اللي قلت لك، من بعد مده غادي تعرف نقدك مناش. الا ما صدقش ال plan A راه كاين ال plan B، plan C، D، E الى اخره من حروف الجر الاجنبية. ما تكونش فنيان وزربان باغي يعلقوا لك البلاكه ديال مسكين وما صدقاش ليهم عنده الزهر وباغي abandonner باش تريح مع ولاد الدرب وتسمى مسمار. لا صاحبي، النفس كتطلع وتنزل. اشرب ليا جميع الطرق اصاحبي، كون حريفي، كون حار، كون ذكي، كون دمار، المهم بحد النفس كتطلع وتنزل خصك تجيبها صافي. ما تفيقش معاهم، حتى عندك حقك في هذه الحياة وعندك وسائل باش توصل، وتعرف باللي السقوط هو الفشل جزء من النجاح ديالك. اللي بغى العسل كيصبر القريص النحل، اللي باغي يوصل كيحصل وكيعكل وبزاف وبزاف. نوض صاحبي تتجرب حبك، ما تبقاش متكي ليا على الخاوي.